Eine Pflaume im Mund, die hätte auch samt dem Kern, samt dem Stein geschluckt. عم يقول انه هاي القصه كلها انه كان الخوخه هاي بيجي ني كثير قاسي يعني فلما كان يرشوها تعلق اسنانه او يبرق اسنانه das hat Bauchschmerzen gegeben und drum heißen die Bondorfer jetzt لانه هذا سبب لهم بوجع كثير كبير بالمعده فلهالسبب هن بيحتفلوا فيه لانه كلهم بيتوجعوا بالموسم هذا وبينطوا النطه مشان يروح لوجع المعده تعلموها Dann ist auf dem Kostüm das Trachtenpaar von Gondorf und hinten der Rübe der Trachtenpaar. الشعار هون كل منطقة عندنا في شعار هون في بوندر فنحن شعار بوندر اللي هو الأسد مو الأسد تبعنا الأسد هون وين ما نروح في أسد فهذا شعار هلا بوندر ثلاثة دراي اين لوبا أسد واحد بعدين فوتنبرغ دراي وهون بالزمانات كان عندهم بسانه متوحشه فحاطين لها هلا ما في بس بالزمانات لانه الغابه السوداء فيها بسانات سود وبنقوش في هذا شعارهم اللي ورا هو القلعه القلعه اللي فوق قلعه بوندر Wichtigste sind die Glocke. Ja. Das ist ganz schön schwer. Das ist einfach zum Lärm und einfach zum Winter. وهو الأجاز عم يقولوا لك مشان هاو يطردوا الأرواح أو يعملوا يعني هاو الأجاز كثير مهمين مشان يعرفوا إنه هن وصلوا مثل خواريك يا فين الله شكرا كثير